Guys انا كثير مبسوط، رح تشوفوا شيء ما نكون شايفينه قبل. Guys انا كثير مبسوط، رح تشوفوا شيء ما نكون شايفينه قبل. تابعونا على شيء. Guys انا محمس كثير لانه عم نعمل شيء كثير special. تابعونا على عروس بيروت بودكاست لاول مرة لكل كثير محمس وبدي اياكم تتحمسوا. تابعونا بعروس بيروت بودكاست قريبا.